السلام عليكم الدراري، هانيين كلشي مزيان كما وعدناكم اخوتي في الفيديو اللي فات اننا ان شاء الله راه غنمشيو معكم لمدينة فاس نكتشفوا الجمال ديال مدينة فاس. المهم غنمشيو دابا la gare ديال ال train، نحاولوا اننا نقطعوا من مكناس لفاس. ومهم كنتمناو نلقاو شي train دابا، الا ما لقيناش غنمشيو نضطروا اننا نمشيو في الطاكسي، حيت ما عندناش الوقت اننا نتسناو train اخر. خصنا ن profiter في الوقت فيما امكن، لهذا بقاو معنا اخوتي. بالنسبة للاخوة، ال train ما كايناش في هذه الساعه، اضطرينا اننا نمشيو لمحطه الطاكسيات نشوفوا شي طاكسي لفاس. المهم هذا السيد هذا غير سولناه مسكين وقالنا انا غنوصلكم المحطة ديال الطاكسيات فاس. المهم اضطروا اننا نمشيو للمحطه ونشوفوا الطاكسي ونديروا ال départ ان شاء الله باش نكونوا في فاس في اقرب وقت. لا صعب. المهم يا اخوان، احنا وصلنا لمدينة فاس ان شاء الله. دابا جينا الاخوان باش نسولوا على ال train اللي غيخرج من فاس لريصانه من ساعة. المهم ديو فكرة باش نديرو في حسابنا وصافي. هيدا قاعد اه مدينة جميلة سهلة. ايوا بحال المغرب كله. قال لك شي انتحار كان هنايا ولا ما نعرف. هذه باب الماكينة، هذه اللي تيديروا فيها هذيك الموسيقى الروحية. شكون هنا الموسيقى الروحية هنا في هاد هنا في هذه البلاصة. هاد البلاصة. هذا شنو سميتو هاد الباب؟ باب الماكينة. باب الماكينة. وهذا موسيقى روحية. هذا باب مولاي عبد الله. هذا باب مولاي عبد الله. باب مولاي عبد الله. كاين الراية. شنو السبيب؟ سبيل. السبيل. مسيره الخضراء. كاملة دايرة بيبان. هذا بوجدي تنقول لك انا البيبان بزاف. سبعة البيبان. هذا البيبان بلا هذه، هذا راه كلها باب. هذه راه بواحد باب محروق وباب بوجدود، هذا راه عندهم واحد التقوى واحد السميات، ولكن نتوما ما تعرفوهمش. اييه. هذه هي واحد الباب، هي هنايا فين كاينين الطاكسيات، كاين واحد الباب تماك باب محروق، هذه باب بوجلود، هذه باب قصيبة الشمس، اي وهذيك باب قصبة النوار، وهي غادية. واحد البرج تماك. بوجلود. وهذيك اللي برا. هذا كله بوجلود، ذاك السمية زعما فيهم السميات، ولكن هذا بوجلود كامل، هذا تسمى كلها بوجلود. من هنا خويا هبط على هاد الهبطة هادي من عاد الله. الهبطه الكبيرة ولا الصغيرة؟ هادي الطلعة الكبيرة. الطلعة الكبيرة. الطلعة الصغيرة راه من الليل. donc هنا دابا بوجلود. هنا تبان حتى الطريق، شي الطريق. Pour mamie, il y a le savon. انا في راسي واش ما عرفت راسي. هي هكذا ما كاينش شي قهاوي هنايا، واقيلا كاين شي قهاوي هنايا. خويا العزيز. نشوفوا الاخوان شي حاجة نديوها معنا نفطروا بها، ندوزو نشوفوا هاد مول الحلوى هذا. شوفوا السلام عليكم، خير. 40 درهم يا كيمشيو مع هاد اللعيبة ديالهم ولا؟ هادو تا هما 40 درهم. هادو علاش كيسوقوا؟ هذا تحط عليهم طباسل وكذا. شحال الثمن ديالهم تحط عليهم 50 درهم. الحب ديالي انايا المعادلة ديالي هو اللي كنمرض عليه انا. ¿Sabes cómo se llama la lana en árabe? No. Sofá. Ah, Sofá. Todo el mundo sofá. بالنسبة للاخوان الا ما فهمتش، واحد السيد قال لك باللي هذه دار الطباغه القديمة اللي في المدينة القديمة، فهمتي؟ كاينه دار الطباغه اخرى ولكن جديدة فيها les produits chimiques ومسائل، هذه طبيعي، فهمتي؟ كما كتشوفوا هذه دار الطباغه القديمة، يعني ما داخلينش فيها ديك les produits chimiques وديك المواد فهمتي؟ هذه جات في المدينة القديمة، هذه هي اللي معروفة. حنا جينا لهادي، هذه جات في كما كيقولوا الطلعة الكبيرة وكاينه الطلعة الصغيرة. حاجة اللي شوية هنايا قاصحة هي الريحة، خصك تجيب معك شي عرش ديال النعناع باش انك ما تاثرش بهاد الريحة. شوية الريحة ديال الجلد قاصحة بزاف. غنجي كما كتلاحظ حتى الديور قدامين هنايا. غنزيد هادو من بعد وغالبا كيجيبوهم من هاد، كيجبدوهم من ديك البيار ديال ما عرفت شنو فيهم ديك البيار، كينشفوهم من بعد ما كينشفوهم هاهم كيبسو كيرجعو بحال الجلد، يحتاجوا البلاغي وكذا. زعما كنشرح لكم راه نتوما ما عارفينش، راه معروف شنو كيديروا بهاد الجلد، صنعوا به الطياير كليتي كيلو ولا الغير الجلد ديال البلاغي بزعطان ديك الريكوموندو كما قال فلان. حلاوة كلشي كيأذن، عرفتي؟ الاخوان، من الاولويات ديال انك تجي لدار الدباغه هي هادي. نعناع، واخا هاد النعناعه شارفه، هي النعناعه اللي وات بالريحه. الله بالنسبة لاي واحد ما عمرو جا لهنايا ما ينساش هذا النعناع، ضروري ضروري، ولا شي حاجة فيها هاد النسمه زوينة ديرها في نيفك باش ما تاثرش، ريحه شوية قاصحه. زيد الماكلة شكرا، سير بالصحة والراحه. الله يرحم والديك. مليحة. الله يصلح. زدني انا بحالها. شنو كتسميو هادي اخاي؟ شنو هي هذه؟ هذيك الطريق. هذه كتسمى الطبيصله. الطبيصلة، فيها اللوز والقرقاع والكاجو والشريحه والزبيب والتمر، وعندنا الحلاوة طبيعية 61%. لا واعرة واعرة. السيد عيد وقنا ولكن ما قدرناش ما ناخذوش معنا. ها الطبيصله فيها حتى الشريحة يا هي هذه ما هي. ان شاء الله نتوضاو هنايا في جامع القرويين باش نصليو الظهر ان شاء الله. عليكم الاخوان، كما كتشوفوا اننا كنتواجدوا دابا في مسجد القرويين. هاد البلاصة ماشي غير مسجد، باش نكونوا فاهمين، هذه راه اقدم جامعه في العالم. من هنا دازوا العلماء كبار وكتبوا تاريخ وبزاف ديال الامور. في جامع القرويين، قلب العلم في مدينة فاس. هذه دار الطباغه شوار، هذه دار الطباغه الكبيرة. كنا دار الطباغه الصغيرة هي اللي كنا فيها قبيلات، هذه دار الطباغه الكبيرة. حتى الا مشات طاح لك التليفون ولا بحال شي بلغه ولا فيه اللون ديال البغا. ها الجلد، ها المادة الخام. اي والله يسهل اليوم ساكت طرب الخبز، والله الا لا ما صعيب اخويا. دابا حتى لما كانت كتاثر عليك الريحة يكون كتاثر عليك ديك الماء اللي كتبقى تضل في وسط منه برودة وهنا. إيه. لا احدا وجدها كيفما اراد. سولت واحد السيد هنايا بالنسبة لهاد الناس اللي خدامين في هاد الريحة هادي، زعما ما كتاثرش عليهم. قال لك بالعكس، قال لك كاين بعض الناس هما كيجيو يخلصوا الفلوس اللي فيهم الضيقه ولا كذا. قال لك بنادم اللي فيه الضيقه كيهود يجلس هنا، يبقى يشم الريحه، يشم الريحه، وكيجيب الله تيسر. قال لك دواء الضيقه هاد الريحة اخي. الله اعلم، ما عرفتش واش شير عليا هاد المعلومة ولا لا. قلت له كيفاش هاد الناس هادو ما كيديروا لا ماسكاريه لا كمامات لا والو؟ قال لك بالعكس، هاد الريحة هادي راه مزيانه صحاب الضيقه، كتصفي الصدر وكذا. اي والله اعلم. دابا ما كرهتش كون نقلت لكم هاد الريحة تشموها في الفيديو، ولكن ما يمكنش، باقا ما وصلنا. الاخوان، هنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو الاخوان. المهم اللي عجبوه فحال هاد المغامرات، مازال ان شاء الله نمشيو لشي مدن اخرين. بالنسبة لمدينة فاس، صراحة اول مرة ندور فيها، غتبقى واحد الذكرى زوينة عندنا في ال mémoire. وما تنساوناش اخوتي، اي واحد شاف الفيديو اول مرة ما ينساناش في شي like، في شي commentaire، ودير اشتراك معنا في القناة ان شاء الله باش يوصلوا الجديد. وخليكم معنا ان شاء الله، مازال مازال المغامرات في مدن اخرى. تحياتي للدراري.